صحتي، على سلامتكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. أيوي ما جيتش بيديا فارغين، جبت لكم معايا نوار ريحته تسخّف، إن شاء الله ربي ديما يخليكم منورين وزاهيين. سي لا رونتري دي كلاس دونك نتمنى عام سعيد إن شاء الله لوليداتنا ربي يوفقهم. بون كوراج à nous les mamans إن شاء الله ربي يقدرنا et bon courage à toutes les maîtresses et aux profs. دونك فوالا البنات نخليكم تجوزوا معايا هاد النهار. والبنات حبيت نشارك معاكم نهاري بو سبيسيال باسكو مع لا رونتري سكولير دونك سيتي لانيفرسير تاع وليدي ميلان دونك داير 12 سنه الله يبارك وي سا باس فيت اي سا غروندي فيت دونك ان شاء الله ربي يكبروا في طاعته وان شاء الله ربي ينجحوا ويوفقوا. دونك ما تروحوش بعيد نشارك معاكم ان غوتي دانيفرسير خفيف ظريف على بالي يعجبكم نتوما لي مامون دونك تبعوا معايا. Donc, تشوفوا معايا le premier délice donc c'est un roulé au chocolat vraiment super moelleux وسهل. كامل la liste des ingrédients sera publiée en barre d'information. نحط لكم كامل المقادير في صندوق الوصف ونجوزوا ان شاء الله نشوفوا طريقة التحضير مع بعضنا. فريمون البنات واحد الوصفة بزاف هايلة صافي دي زاني وانا نستعملها بور لي غوتي بور مي زونفون. ان بسكوي بلا زبدة وبلا خميرة وبمقادير قليلة وفريمون وصفة بزاف سهلة وناجحة. دونك كيما تشوفوا لهنا البنات اول حاجة نديرها دونك جو في بلونشير لي زو مع السكر دونك جو بلونشير لي زو افيك لو سكر حتى يتضاعف الحجم تاعو دونك ميم يتريبل دو فوليوم دونك حتى يرجع بيض يموسو. وهذا هو يعني سر النجاح البسكوي تاعنا يعني هذه الخطوة بزاف مهمة في نجاح هذا البسكوي انكم تطلعوا البيض مع السكر حتى يبيض اللون تاعو ويدير هذيك لاموس. دونك فوالا هذا هو اللي يخليه يجي خفيف وهشيش وسورتو بزاف بنين. دونك فوالا فريمون قلت لكم وصفة بزاف سهلة وان شاء الله المقادير كامل يكونوا مكتوبين في صندوق الوصف كما عودتكم في كل مرة. دونك كيما تشوفوا لهنا هذا هو الخليط اللي نتحصل عليه شفتوا كيفاش بيض وكيفاش الفوليوم تاعو طلع. دونك فوالا اون فوا تحصلوا على خليط كيما هذا سي بون البسكوي تاعكم يسرا ريوسي. ومن بعد دونك نضيف لا فارين قلت لكم بسكوي سون لوفور سون بور فريمون هايل هايل. ومن بعد نضيف هذيك لا فارين ونضيف انا درت لو نيسكويك تحبوا ديروا له كاكاو يجي بزاف تاني هايل وخفيف. تبعوا مليح الجاست البلاتني نخلط به دونك نضرب من اللوط ونطلع نضرب من اللوط ونطلع باش يتخلطوا كامل المقادير و ميم طون باش الخليط تاعي ما ينزلش وهذاك هو اللي يخليه من تنفخ يعني ونفشفش من الداخل. دونك نكملوا لا سويت مع بعضنا. Pendant ce temps البنات دونك une petite remarque الفوغ تاعكم يكون ديجا راهو يسخن au moins لمدة 10 دقائق على 190 درجة. Donc il faut bien préchauffer le four à 190 degrés pendant 10 minutes. Donc c'est la même température اللي مالفا نطيب بها ما جينواز à la vanille ولا ما جينواز au chocolat. D'ailleurs les génoises اللي شاركت معاكم نهار درت لكم لو رويال شوكولا ولا لو فريزيي دونك تقدروا بنفس الوصفات ديروا بها ان بسكوي رولي. سوف البسكوي رولي تاعكم يفو لامبيبي بشويه حليب ولا ان سيرو باش ما يجيكمش شايح ولا تحبوا ديروا هاد الوصفه يعني في زوج يصلحوا باش ديروا ان بسكوي رولي. دونك اون فوا الميلونج تاعي وجد جو في الفيرسي دون ما بلاك ا باتيسري دونك فوالا ونحطو يطيب مده 15 دقيقه. Une fois donc le biscuit تاعي طيب نستنى حتى يبرد complètement. J'attends jusqu'à que ça refroidisse et après je vais démouler tranquillement. Donc voilà انا لا كريم تاعي اللي درتها دونك درت نوتيلا وخلطت معاها الفرomage frais. دونك فوالا جوست باش ندير لا بروميير كوش ولا دوزيام كوش دونك درت غير نوتيلا. سيت ان بو سكري ا مون غو ابري جو مي سوي دي كوم سي ان انيفرسير دونك سي با غراف. دونك درت هاد لا كوش الاولى وضفت لها النوتيلا. نتوما لي غارنيتور كيما حبيتو تحبوا ديروا اون شونتيي ولا ديروا اون كريم باتيسيير ولا ديروا على كونفيتور هذا يبقى اختياري. جوست نعطيكم هكذا دي شوا وانتوما لا غارنيتور اللي حبيتوها ولا اللي يحبوها ولادكم دونك ديروها.
Une fois donc vous allez retourner le biscuit تاعكم هذه كامل تعرفوا ديروها دونك ساهله. دونك فوالا شفتوني درت لا غارنيتور ودركا حكمت مون شوكولا نوار جوست باه نقص شويه من الحلاوه تاع النوتيلا. جو بريفيري الكلاصاج تاعي يكون بالشوكولا نوار. تحبوا ديروا شوكولا ولي ولا ديروا لا شونتيي هذا يبقى اختياري. دونك ومن بعد الشوكولا اللي بقات لي دونك جو في الغابي باش نزين لو غاتو. شوفوا لهنا البنات جي اوبتي بور ان ديكو توت سامبل جوست افيك دو شوكولا غابي وانتوما فريمون عندكم الاختيار. انا ولادي شويه صعاب يزم با تو سكي غارنيتور شونتيي تو سا دونك جي بريفيري ندير جوست هكذا شوكولا غابي فيت في نخليه شويه ينشف ويابخي جو لو بلاس او فريغو. فوالا كيما شفتوا معايا دونك البسكوي رولي تهنيت منه دونك جو لي بلاسي او فريغو او موان سويعه سويعتين يحكم روحو شويه و بوندون ستون راني نطيب في لي كريب قلت لكم درت ان غوتي دانيفرسير تو سامبل وبزاف بنين. دايوغ هادو هما لي ديليس بريفيري تاع ميلان وليدي يحب لو رولي ونوتيلا ويحب لي كريب. لي كريب سبق وشاركت معاكم الوصفه تاعي نحط لكم الرابط في صندوق الوصف ان شاء الله. تشوفوا لهنا دونك لي كريب تاعي واجدين ما عليا غير نوجد لا تابل دو غوتي قبل ما يجيو الولاد من ليكول. لو رولي وشوكولا دونك راهو او فري ترانكيلمون اي ابري نقص لكم باش تشوفوا الريزولتا. لي كريب انا درتو نوتيلا تحبوا ديروا سكر ولا لا كونفيتور ولا تحبوا ديروا افيك دو كراميل بور سالي avec des tranches de banane هكذا يكون un goûter complet pour les enfants هكذا à la sortie d'école. يعني un goûter fait maison vraiment il y a pas mieux. البنات نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الوصفتين وميم طون نحب نعطيكم افكار مع الدخول المدرسي تحبوا ديروا هكذا ان بسكوير غولي بور فوز انفون او شوكولا avec des crêpes aussi au nutella مع شويه حليب ولا ان جو دو فروي فريمون ان غوتي سوبر بون. تشوفوا لنا البنات دونك خرجته من الفريغو خليته غير ساعه ونص. قيمه مال لا غارنيتور تاعي حكمت روحها شويه. الشوكولا تاني لا بيان بري. سي تخليوها الليله كامله من بعد الشوكولا ييبس و سي بيان اوسي يجيكم هذاك لو كوتي كروكون تاع الشوكولا مع البسكوي موالو موا جادور سيت تيكستور. دونك فوالا نقص لي بور ونحطو في صحن التقديم ونكملوا مع بعضنا ان شاء الله. فوالا البنات شفتوا معايا البسكوي رولي جا يسخف يسخف بزاف بنين وخفيف اون توكا ميلان سي ريغالي بزاف عجبو الحال سورتو حاجه تاع مفاجاه دائما تجي مليحه اي سورتو لي شوز لي بلو سامبل فيت بار امور هادو هما فريمون اللي فرحوا. البنات اللي طلبوني في انستغرام دونك هذه هي ما بلاكا باتيسري اللي نطيب فيها مي بسكوي وسبق وشاركت معكم نهار درت لو رويال شوكولا بور مون انيفرسير دونك سي لا مارك تيفال. دونك هذه بور لي ماكارون والاخرى بور لي بسكوي. دونك فوالا نخليكم على خير ونقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.